الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تحبطوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر كمثل صواف عليهم تراب أصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء بما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين ومثل للذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله واستسقية من أنفسهم كمثل جنات بقعة أصابها وابل فتاهت كلها ضيف وإن لم يصبها وابل فتل والله بما تعملون بصير أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار فيها من كل ثمرات وأصابه البقر والله ذريته فأصابها إسار فيه نار فترات كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تميموا الخبيث منه تنفقوا ولستم في أخيازه أن تعوزوا فيه فأمالوا إن الله غني حميد الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خير كثير وما يذكر إلا أولو الألباب وما لا أنفقتم نفقا أو نذر من نذر فإن الله يعلم وما للظالمين من أنصار أن تعبدوا صدقات فنعم فيه وإن تخفوه وتؤتوا الفقراء وهو خير لكم يغفر عنكم سيئاتكم والله بما تعملون خبير ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء ولا تنفقوا من خير ولا فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى عليكم وأنتم لا تظلمون للفقراء الذين هاجروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من تعفف وتعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وتنفقوا من خير فإن الله به عليم